اهلا بكم شباب، ان شاء الله الناس الكل لاباس عليكم. عدنا الحمد لله على اليوتيوب، وان شاء الله ال comeback المرة هذه باش يكون comeback كاسح وباهي، على عكس معناها المرة اللي فاتت ثلاثة فيديوهات حكينا فيهم على ال WOP كهو. وفي المرات هذه ان شاء الله باش نزيدوا ندخلوا اكثر في ال WOP وكيفاش بالضبط نجموا توصلوا تعملوا بها حاجة كبيرة في حياتكم. المرات اللي فاتوا الكل حكينا على ال WOP en général، وحكينا على ال campaigns كيفاش يمشيو بالضبط، وكيفاش كل campaign تختاروها حسب شنية وشنية نوعية الحاجات اللي موجودة في ال WOP كلها. في الفيديوهات الجاية والقادمه والفيديو هذه باش نبداو بها، باش نحكيو اكثر في ال pratique تطبيقي، كيفاش تبدا بالضبط، كيفاش تمنتج بالضبط، كيفاش تهبط، كيفاش تعمل كل شيء. وفي الفيديو هذه بالذات باش نركزوا كيفاش تمنتج الفيديو وكيفاش تبدا في ال campaign بالضبط، وعلاش لا نجموا نحكيو اكثر في الديتايات نتاع كيفاش تختار ال campaign وحسب شنو تختارها زاده. donc في الفيديو هذا بالذات باش نحكيو كيفاش تبدا campaign بالضبط، وكيفاش تعمل ال style نتاع الفيديوهات بالضبط على كل campaign، كيفاش نجموا نحكيو على image اكبر معناها الويب، كيفاش تعمل اول 100 دولار، اول 100 دولار ليك على الويب، كيفاش تعملهم بالضبط بسهوله، بطريقة معناها ما تطلبش معرفة كبيرة معناها لا في المونتاج لا في ال social media en général اصلا. ونبداو. الفيديوهات السابقين شفنا انواع ال campaigns لازم تلقاهم على الويب، وكيفاش تختارهم حسب شنيا وشنو الحاجات اللي مطلوبه على كل campaign والاهداف منها بالضبط. اما في الفيديو هذا باش ناخذوا exemple نتاع campaign موجود وباش نخدموا عليه، هو الفيديو اللي باش نعملوها اليوم وكيفاش تنجم تهبطوها من بعد. ال campaign اللي باش نعملوها اليوم هي campaign نتاع Blum Shark Tank، اللي هي show في امريكا، او تقول انت برنامج يركز اكثر على ال entrepreneuriat وكل ما هو كيفاش تنجم تعمل مشاريع معناها وكل. وال campaign هذه بالذات تركز على حاجة اسمها Blum. Blum هي كي الكارتة معناها تنجم تستعملها انت باش تنجم تنقص من الوقت على التليفون. هذا معناها تفسير بسيط شنو هي معناها ال concept نتاع ال campaign. الهدف انت باش تعملوا انك تبروموتي ال content نتاع ال campaign هذيك. فما حلقة عملوها Blum بشراكه مع Shark Tank اللي هي تمول مشاريع انواع هذيا. جاو زوز ولاد اللي هما معناها لاهين Blum، CEOs نتاع Blum، وهما اللي باش يحكيو على Blum في Shark Tank، ونحن باش نخرجوا ال content من الفكرة ذيك نتاع Shark Tank X Blum، content كامل وحاضر. exemple نجمو نستعملوه نحن في ال campaign نتاعنا، نجمو نشوفوا content نتاع السيد هذايا على اليوتيوب اللي هو عمل فيديو وصلت بالكدا، عملت reach باهي وعملت comments باهيين. هذا exemple باهي نتاع campaign باهيه. وديما نمشيو على ال views اللي تعملها ال campaign، معناها كي تختار انت ال campaign تشوف ال campaign هذيك عملت reach باهي ولا لا من الاول. donc انا كان جيت وانا باش ننصحكم ديما امشيو لل campaigns اللي déjà بدات واللي فيها reach واضح، باش هكاك ما تقعدوش انتم تلوجوا وتشوفوا وتجربوا campaign ماهيش واضحة جمله. كي يبدا campaign فيها reach وفيها نوامر باهيين تولي انت تعرف كيفاش تتصرف معناها، وتعرف انواع نتاع style نتاع ال content اللي باش يخليك توصل اول 100 دولار على الويب. توا نجيو لل partie نتاع المونتاج وكيفاش تمونتج فيديو بالضبط، وكيفاش تنجم معناها تعمل فيديو تنجم تهبطها من بعد على الويب وتنجم تحطها على ال social media باش نجيب لك ال views اللي بعد باش يوليو فلوس ان شاء الله. donc اول حاجة نعملوها هي نحلو CapCut. CapCut احنا باش نستعملوه اليوم خاطر CapCut اسهل حاجة تنجم تستعملها المونتاج بالنسبة للعباد المبتدئين، حتى اللي ما يفهمش مونتاج باش نحاول نبسط le maximum. الفيديو هذا ماهوش tutoriel نتاع montage، juste باش نفسر فيه كيفاش تماتش style هذا بالضبط. للي يحب فيديو نتاع tutoriel نتاع مونتاج وينجم يستعمل CapCut ولا حاجة اخرى ينجم يشوف على اليوتيوب معناها. اما في ال cas نتاعنا اليوم باش نخدموا على ال style اللي كنا نشوف فيه من قبيليك نتاع ال editing هذاك، باش نبدلوا شوية حاجات باش نكونوا مختلفين نوعا ما، وباش نزيدوا شوية حاجات زاد معناها باش نقصوا ونزيدوا شوية حاجات par rapport الفيديوهات اللي كنا نشوف فيهم comme inspiration. نجيبوا الفيديو نتاع Blum اللي تلقاوه على اليوتيوب معناها بالنسبة لل campaign تلقاوه معناها اللي محطوط في وسط ال campaign، ومن بعد حطوا في وسط ال timeline نتاعك. timeline هو هذا معناه، وهو لنا فين الميديا نتاعك اللي باش نزيدوا فيها من بعد حاجات اخرى. لنا timeline هذا الفيديو، وهذوما من بعد نبداو نشوفوا فيهم الحاجات اللي لازم نبدلوها. اما هذا من بعد. اول حاجة نحن باش نخدموا فيديو يوتيوب style shorts، معناها ال ratio نتاعك لنا باش يكون 9 على 16 او 9 by 16، على خاطر ال shorts يهبطوا في ال format هذا مش ال format الاخر. ال format الاخر الفيديو الطويل، هذا فيديو قصير. donc اول حاجة نعملوها نبدلوا ال format، ومن بعد نكبروا الفيديو من على جنب. ولنا فين معناها كما تشوفوا الفيديو قاعد يمشي للتالي، نحن ما حاجتناش بالفيديو الكل déjà، باش نقصوا منه partie وباش ناخذوا ال partie اللي كانت ناجحة في الفيديو de base هذيك. donc اول حاجة باش نقص انا ال partie اللي احنا حاجتنا بها، باش تمشي تقدم لقدام لين نلقاو ال partie ذيك. ومن بعد كيش تقص تستعمل يا اما حاجتين في ال CapCut، يا اما contrôle ومعها B، والا تستعمل حاجة اسمها split وتلقاها في ذوما split، تقص هذه طول في وسط الفيديو، ولا تنجم تستعمل contrôle B اللي هي اسرع. donc باش نقص انت ال partie ديك ونرجعوا. OK. وعدنا وتوا نحن قصينا ال partie اللي حشنا بيها، وباش نوريكم كيفاش تنجموا تعملوا الفيديو بالكدا باش نجم بعد يبان مزيان معناها الفيديو. donc اول حاجة نعملوها هي نحطوا الفيديو معنا في بلاصتو، وثانيا باش نبداو بال partie نتاع تنظيم نتاع الفيديو باش يبانوا العباد، باش يقعدش هكا معناها. اول حاجة نعملوها هي باش نصغر انا الفيديو، من تستعمل l'outil هذا ولا تنجم تستعمل l'outil هذا، تصغر الفيديو le maximum بالحد هذا نوعا ما باش يجي scale باهي، وتفهم بعد علاش الفكرة هذه معناها بالذات. بعدها باش نبداو نسمعوا معناها الفيديو، وباش نبداو ننظموا de telle façon que الفيديو ما يبداوش العباد مش ظاهرين فيه، العباد تبدا باينة في وسط الفيديو، مش يبدا نص وجه نتاع عبد ولا يدو كهو، ولا مثلا كي يبدا يحكي السيد هذا هو يبدا باين في الفيديو، كي يبدا يحكي السيد الاخر هو يبدا باين في الفيديو. نسرعوا شوية في ال processus هذايا ونرجعوا معناها نكملوا الباقي. توا نرجعوا بعد ما تم قصان الفيديو كله بنجاح، وال résultat هو انه فيديو متكامل، وكل partie فيها العبد اللي معني ولا الكاميرامان معناها كي يكون يصور فيها يكون الانسان هذاك موجود. donc توا باش نمشيو لل partie اللي بعد ما تكمل تقص الفيديو وتنظم معناها العباد باش يبانوا هم معناها في وسط الفيديو، كي يبدا عبد يحكي معناها هو اللي يبدا باين. توا نمشيو لل partie نتاع ال subtitles ولا ال captions اللي هما نبداو الكلام معناها نبداو محطوط في وسط الفيديو. تعمل extract لنا ومن بعد تمشي subtitles captions، ومن بعد تمشي لنا تختار معناها اي واحد فيهم. بالطبيعة كان باش تختار حاجة اختار حاجة باهيه معناها باش تبدا باينة في الفيديو باهيه، ونحن نمشيو بهذا، هذا يجي باهي معناها على كلام. donc كما تلاحظوا هو عمل لنا ال captions لنا نتاع الفيديو اللي واضحين باهيين. باش نردوهم خير شنو نعملوا؟ انا ديما نفضل انه نحط ال captions الفوق، نسيليكسيونيهم الكل، تحط ال captions الفوق معناها في الوسط هكا يجيو باهيين، تصغر في ال taille تاعهم، وبعدها ال animation اللي هي معناها الفيديو كيفاش يبدا يتبدلوا ذوما ال captions. عندكم انواع في CapCut باهيين، انا نفضل نستعمل هذا، فما هذا باهي انه بتاع الالوان، فما زاد هذا باهي الالاستيك، المفيد يبداو واضحين ال captions وباهيين. نرجعوا نحن ال cam تاعنا، انه بعد ما عملنا ال captions وبعد ما حطيناهم نزيدوا حاجة اللي هي مش موجودة في الفيديو de base، ان نعملوا texte من فوق الفيديو يفسر شنو الفيديو، ولا كما نقولوا نحن يعمل hook. ال hook تخلي العباد نوعا ما تدخل فيديو تتفرج بالكدا وتركز مع الفيديو. مثلا باش نكتب هنا من فوق texte هذا من الفوق نوعا ما باش يخلي العباد تتسائل على شنو هو المضمون تاع الفيديو. حط في مخك انت العباد كي تتفرج تبدا تشوف فيديو قدامها يا اما recommandation ولا تبدا تسكرولي، كي يبدا فما texte من الفوق يخلي العباد اكثر intrigués على الفيديو تحب تشوفها. انت الهدف لنا نتاعك انك تعمل فيديو واضحة اي حد ينجم يتفرج فيها ويفهمها ويكون hooked بها. انت لازمك تخلي العباد هذوكم يكونوا hooked اصلا بالفيديو نتاعك، مش فيديو basique وتقول انت تو وحده وحده l'algorithme يعديها، لا لازمك تزيد حاجات. من الحاجات تنجم تزيدهم هي هذه الفكرة نتاع ال texte من الفوق، ال subtitles، الفيديو في حد ذاته مقصود بالكدا. نزيدوا truc صغيرة لنا اللي هي ان نحطوا ال texte المهم بالاحمر هكا ونخليو الباقي كيف ما هو، ونخليو هذا واضح de telle façon que يبدا باين من الفوق. بعدها باش نزيدو حاجات للفيديو يخليو الفيديو باهيه، اللي هما sound effects ومعاهم غناء. ال sound effects من الاول نجمو نزيدوهم هما زوز اصوات هذوما من الاول نتاع الفيديو، كي يبدا هو يحكي مثلا هو من الاول يبدا يقول The average American. كي السيد هذا يعمل réaction هذا نتاع وجهه نجم نزيدو مثلا الصوت هذا اللي نتصور معظم الناس معناها تعرفوا، معناها كي تسمعوه تعرفوا. وكي تحطوا حطوا de telle façon que يجي مع الوجه نتاع السيد هذا يتبدل. مثلا هو باش يتبدل توا، نحطوه توا معناها باش يجي قد تقدم معاه. مثلا هو وجهه تبدل في اللقطة ذيك، وقتها فين الصوت يجي باهي. والغنايه نجم نحطوها من تالي، هي هذه اللي هي باش تنجح معناها مع الثيم نتاع الفيديو اللي نوعا ما يضحك شويه، donc تطلع نتيجة مع حاجة كيف من هكا من الاول. The average American. I'm so من الاول تبدا الفيديو هكا باهيه، و en plus ال hook من الاول باهيه. donc هكا يولي عندنا بعد ما نعملوا separate vocals يولي عندنا الصوت من تالي وحده، donc ما فماش غناء مع الفيديو ال original. donc هكا يولي hook اكثر engagement، بالاخص على ال engagement اللي باش يخلي الفيديو تمشي العباد اكثر، اللي باش يخلي العباد تتفرج اكثر في الفيديو، باش هكاك من بعد تنجح الفيديو نتاعنا وندخلوا منها فلوس عن طريق ال Whop. وهذا tout simplement كان partie نتاع ال editing نتاع الفيديو بالضبط كيفاش يتم. توا نجيو لل partie نتاع ال uploading نتاع الفيديو، كيفاش نابلوديوها على اليوتيوب. اول حاجة باش ناخذ ال concept على اليوتيوب اللي باش نخدموا عليه، باش تعمل chaîne وباش تسمي ال chaîne هذيك نتاعك على حساب ال Shark Tank مثلا، كيما اسم هذه اسمها Shark Clips، ومن بعد تبدا تهبط الفيديو اللي احنا مازلنا كي عملناها تو. donc تمشي تجيب الفيديو اللي انت عملتها بعد ما تكمل تكسبورتيها من CapCut وتحط الفيديو نتاعك في وسط اليوتيوب. لان فين معظم العباد معناها باش تضيع شوية، باش يقولوا لي منين تجيب ال title ومنين تجيب ال description ومنين تجيب ال tags، مثلا اللي يحب يزيد tags نتاع الفيديو منها. بالنسبة لل tags وبالنسبة لل title وبالنسبة لكل شيء، فما حيله نوعا ما معظم العباد تستعملها باش تنجم تقول انت تسرع في ال processus اكثر، اللي هي تمشي لل Google Ads. اللي هي حيله صغيرة معناها mais ذكيه. شنو معظم العباد تعمل؟ تمشي تشوف انت channel ناجحة في ال concept هذاك تاعك. والحيله اللي باش نحكيو عليها اليوم، اللي هي حيله بسيطة وذكيه كي تجي تشوف، هي انك تمشي تشوف ال competitors نتاعك، ال titles اللي يستعملوا فيهم وال description اللي يستعملوا فيها زاد هما، تاخوهم mais تبدلهم، تبدل فيهم ال forme نتاع ال description وال title، تولي تجيك من بعد نتيجة كيف من هكا، انه ال title وال description يكونوا حاجة كيف من هكا. بعدها تجي لذوما video elements، تنجم تزيد معناها كي تولي تهبط فيديوهات بزايد تنجم تزيد معناها فيديوهات اخرى من لنا باش تزيد تبوشيهم اكثر. checks هذه تهم شوية بالنسبة لل copyright، اما الهدف مش انك تمونيتايزي من اليوتيوب لنا، donc عادي انه حتى وكان معناها فما copyright ما تقلقش روحك برشا. ولنا وين نجيو ثاني اهم partie، وقتاش تهبط الفيديو. ديما حط في مخك انت l'objectif تاع الفيديو انه يوصل audience 1، audience 1 اللي هي USA، UK، France، Germany، استراليا، العباد هذيك معناها. donc الاوقات اللي باش تهبط فيهم هما الاوقات ال audience ديك تكون فيها active. généralement هي ذيك الليل مخر في تونس ولا صباح بكري في تونس، واحدة منهم معناها. كان في تونس معناها يا اما الليل مخر يا اما صباح بكري، تحاول تهبط في الاوقات هذيك. donc الفيديو هذه معناها مثلا باش نهبطوها نحن في الاوقات هذيك، نقولوا مثلا باش نهبطوها في نص الليل وربع النهار هذاك، معناها نهبطوا وقت الفيديو وتخليه scheduled، ووقت ما يجي scheduled نتاعو وقتها فين باش نابلوديوه على ال Whop. OK، كيف ما تشوفوا توا هبطت الفيديو على اليوتيوب وتوا باش نابلوديوها على ال Whop. ال concept سهل برشا، باش ناخذوا ال lien تاع الفيديو نتاع اليوتيوب ونمشيو توا لل Whop فين باش نابلوديوها على ال Whop. كيفاش بالضبط؟ نمشيو وين تنزل على submit في Whop، تحط ال lien تاع الفيديو كيما في البلاصة نتاعو، تعطيه اي titre، اسم من عندك، اسم عادي معناها تسميه. وبالنسبة لل submit analytics هذيك، juste تاخذوا capture d'écran تاع ال analytics نتاع ال chaîne نتاعكم تاع اليوتيوب، حتى لو كان جديدة معناها ابلوديها كيف ما هي، ومن بعد تحطوها في ال Whop و c'est bon، تمت بنجاح العملية نتاع صبين الفيديو على ال Whop. وهكا يكون وفي الفيديو شباب، نتمنى يكون عجبكم وان شاء الله تكونوا فهمتوا ال concept اكثر نتاع ال Whop وكيفاش تنجموا معناها تدخلوا فلوس من ال Whop. العملية ما كانتش صعيبة برشا. كان عندكم اي سؤال ما تنسوش تخلوه في الكومنتات، ان شاء الله نتقابلوا فيديو اخرى. كان عندكم افكار مرحبا بكم زاده، وتنسوش تعملوا abonner، j'aime وال commentaire، والسلام.